البنات هانتوما كماله ديال داك الفيديو الاخر داك القصير. شوفوا هنايا هما دايرين داكشي ديال كاينه النقره وكاين ها البنات هاد الخزانة ديال المغاربة تيديروا داكشي الحلويات الشرقية، الكنافه، البسبوسه، كلشي كاع اللي بغيتو، الشباكيه، الحلوة مغربية. تيبيعوا الكاس ديال اتاي وسميتو، ومن بعد الكاس تديه cadeau. ها انتم البنات بغيت نشارك معكم الخزانة مغربية. الله ريحه البلاد، ما كرهتش دوك القياطن ديال الشفنج حتى هما يكونوا محطوطين ديال السواق. ها انتم راه تيجيو حتى اسبانيول هنايا تيقول لك تاي مروكي، تاي ديال المغاربة تيعجبهم. نتمنى اللي هنا قريب يجي يتمتع ويستمتع، ولا كانوا عنده الوليدات يخرجهم، علاش لا، راه كاينه الفيريه، كاين الالعاب. المهم انا كل مرة غنحط لكم لقطة. ها انتم اللي بغى يعرف المدينة فين هادشي، ها هي انا صورت لكم موسطوليس. يلا مرحبا بكم اللي قريبه تجي الفيجطه واللي ماشي قريبه تشوفها على بعد، وبالصحه والراحة، مع السلامة.